عازم وقع اصلا من الاول. انزل الارض. لا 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 يا رب استر يا رب. لا يا رب يا ولد يا عواد يا راجل يا ولد يا راجل يا لا لسه يا راجل انت بتهزر. ايه ده دي دقيقه ده انت ايه نوز كلب دي دقيقه والله كلب اهو ما كملتش الدقيقه الثانيه. ايه دي فين والله العظيم يا رب يا رب ده ما كملتش صوب انا قلت هو حصل كده عشان الجمهور ما يكونش اللعيبه اللعيبه انت عند المواقفه يعني هو ربنا عمل كده بس عشان تبقى جريشه مش اللعيبه لعيبه بنت وسخه مواقفه صعبه. هم عايزين ايه تاني عشان يفادوا؟ لا خلي بالك البطوله دي لا